أغرب 5 تجارب بشرية حصلت فعلا، ورقم 5 هتخضك بجد. تجربة النوم القاتل. مجموعة من العلماء الروس عملوا تجربة على متطوعين، جابوهم في أوضة فيها غاز منبه وسابوهم فيها لمدة 15 يوم من غير نوم، والنتيجة كانت صريخ وجنون واكتئاب، وبعضهم حاول الانتحار. تجربة العزلة التامة. مجموعة من الناس بتدخل أوضة تعتبر أهدى مكان في العالم، وجوه مفيش أي صوت لدرجة إن هم كانوا بيسمعوا صوت دقات قلبهم وصوت نفسهم وصوت معدتهم وعضلاتهم وهي بتتحرك. بس بعد شوية صغيرين جدا بدأوا يهلوسوا لدرجة إن أكتر حد قدر يقعد في الأوضة دي كانت 45 دقيقة. تجربة الإسقاط الحسي. جامعة أمريكية جابوا مجموعة من المتطوعين وحطوهم في أوضة ضلمة جدا ما فيهاش أي شعاع نور، وسابوهم فيها لفترة طويلة، ومع مرور الوقت 80% منهم بدأوا يهلوسوا، لأن المخ كان بيحاول يفسر الضلمة بأي طريقة. تجربة المرايات. شخص بيدخل أوضة فيها ضوء ثابت وصوت ثابت ومغطيين عينه بكور بيض. في الأول كانت الأمور عادية، بس في الآخر انتهت بهلوسة. آخر تجربة معانا هي تجربة السجن النفسي أو سجن ستانفورد. جامعة ستانفورد عملت تجربة على مجموعة من الطلاب، قسمتهم لمجموعتين، مجموعة سجانين ومجموعة سجناء، بشرط ان مفيش اي قوانين بتمنع السجانين انهم يعملوا اي حاجه مع السجناء. في الاول الامور مشيت عادي، بس مع مرور الوقت ابتدى السجانين يعذبوا زمايله، ومن شده عنفهم اضطرت الجامعه تلغي التجربه. والتجربه دي بتبين قد ايه السلطه ممكن تفسد بني ادم. قول لنا بقى، لو حبيت تجرب اي تجربه من التجارب دي هتختار ايه؟ بس يا سيدي، وكده يبقى خلص الكلام. سلام.